عسلامة والسلام عليكم. اليوم باش نوريلكم فيديو على ياسين عزيزة، واحد جوار اللي يلعب في ألمانيا من مواليد 2400. حاليا يلعب عند غوتفايز ايرفوت في اليو 17. السيزون اللي فاتت لعب مع اس سي بادابون. وهو بصفة عامة يلعب في الديفونس سنترال ولا نيميرو 6 معناتها قدام ديفونس. لي بوين فور نتاعو هو il est très robuste، يعرف يلعب الكرة، عنده un bon passement de jeu، قوي بالراس، ديفونسيفمون اوفونسيفمون. معناتها الحاجات اللي هو يلزم يخدم فيهم هو معناتها لا فينيسيون، الان كونتر ان اوفونسيف، وزيد الضربة بالراس اوفونسيف. معناتها مازال يلزم يتعلم يعطيها بلاسمون باهي. لهنا نحب نوريلكم سور لو بلان تكتيك كيفاش ياسين يتعامل في هذا الماتش. كان يلعب مع ايرفوت في هذه السيزون كونتر ايكيب اخرى كارلسا سيينا. في هذا الماتش ياسين لعب كوم ديفونسور سنترال، هو الجوار لهنا. هذه الكرة احنا باش نراوها الفا بوجي. بصفة عامة كي نخدمو بالدي فلاش، كي نراو فلاش كيف من هكا سافو دير لي جوار يتحرك، كي نراو معناتها فلاش كيف من هكا سافو دير لي الكرة تتحرك، وكي نراو حاجة مدورة كيف من هكا سافو دير كي يا اون اسباس. الوغ معناتها في هذا الماتش ياسين كان يلعب في قلب دفاعي. الكرة باش تجي من الديفونسور الاخر. ياسين il est sous pression، يقدم بجوار، يلعب كرة لهنا على اليمين، ترجع الكرة il est sous pression encore. معناتها فما زوز جوارات اللي يلعبوا ضده. هو شنو يعمل؟ يرجع بالكرة، يلعب مع الجول، باس من بعد باش هو عنده الجو قدامه، وتوا شنو باش يعمل؟ باش يلعب الكرة لهنا للاتاكون. وتوا معناتها بعد ما نوريلكم هذه الانيماسيون نوريلكم زادا السيتواسيون متاع اللعبة. السيكونس اللي بعدها زاده في نفس الماتش ضد يانا انكور، هو يلعب زاده في القلب الدفاعي. هنا فما ان باسمون بينه هو وبين المدافع الاخر. il joue un peu le ballon de droite à gauche de gauche à droite. ومن بعد شنو يعمل؟ يرى لي لاتاكون نتاع ليكيب نتاعو il trouve une place وياسين يلعب كرة طويلة للجوار. ولهنا توا باش نشوفوا لا سيتواسيون دو جو. السيتواسيون اللي بعدها لهنا ياسين il est dans cette situation باش تجي كرة طويلة، هو باش ياخذها، ومن بعد باش يرى اللي فما اون اسباس والجوار نتاعو لهنا باش يعديلو الكرة. ياسين باش ياخذ الكرة توا باش يدريبلي شوية للزون معناتها وين ما فماش قلق، ويرى اللي فما لهنا اون اسباس. alors il joue ici le ballon ويعديها للاتاكون نتاعو. السيتواسيون اللي بعدها زادة في نفس الماتش. ياسين اللي لهنا شنو باش يصير؟ باش تجي كرة طويلة، هو باش يشق لهنا وباش ياخذ الكرة، باش يعطي باس
وباش ترجع له الكرة. وهو شنو باش يعمل؟ باش يقدم شوية. الاتاكون بتاعه باش يجي يلقى لهنا اون اسباس، ياسين يلعب الكرة لهنا، وكالعادة نشوفو توا السن. توا في هذا الماتش هو لعب كنمرو 6، لعب هذا الماتش ضد فوكس برلين. ياسين إلى إيسي معناتها يلعب توا في الميليو. وهو شنو يعمل؟ ما يخليش لاتاكون يباسي لهنا. alors شنو يعمل؟ هو باش يوقفوا لهنا وباش يخرجوا لهنا معناتها للزون وين ما فماش قلق الكيبا نتاعو. لهنا باش يهز الكرة باش ياخذها يخطفها ويلعب الكرة، يعمل ان بون كونتر لهنا. Dans la situation prochaine, Yassine لهنا باش تجيه الكرة، il remarque qu'il y a une espace لهنا معناتها il est sous pression encore، يمشي شوية بالكرة يلقى اسباس لهنا يعدي كرة طويلة والكيبا نتاعو تنجم تعمل اتاك جديد. Dans la prochaine situation ياسين لهنا باش ياخذ الكرة تجي سريعة برشا، هو يلفي ان بون كنترول ويعدي الكرة على اليمين. Dans cette situation ياسين لهنا الكرة نتاعو الديفونسور خطف الكرة باش يلعبها لياسين. ياسين شنو يعمل؟ ريمارك كيل يا اون بلاس ايسي، الوغ يقدم في البلاس، يرى اللي فما زيادة لهنا اون اسباس وفما اتاكون نتاعو، الوغ شنو يعمل؟ يمشي خطوة خطوتين ويلعب كرة طويلة. Dans cette situation ياسين يعمل يخطف الكرة لهنا من الاتاكون ويكمل يمشي شوية ويرى اللي فما لهنا الاتاكون نتاعو ويلعب له كرة طويلة في الاسباس. توا باش نراو دي سيتياسيون اخرين ils sont pas animés وياسين لهنا باش يخطف الكرة ويلعبها باس مع الاتاكون نتاعو. لهنا ياسين لهنا الاتاكون لادفيرسير ياسين لهنا باش يخطف له الكرة. وهذه اخر سيتياسيون ياخذها بالراس وفي عوض معناتها يخرجها لهنا يخرجها لبرا لهنا والكيبا نتاعو ترجع تاخذ الكرة. الوغ انتهينا كملنا بالفيديو. هذه هي كانت البريزونطاسيون نتاع ياسين عزيزة اللي هو يلعب في اف سي روت-فايس ايرفوت في المانيا. مي لا بون كونتينياسيون ياسين وان شاء الله ا تري بيانتو.